फरमाए भाई अल्लाह से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब मा जाअ फी बैइल मुदब्बरी। وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن جابر رضي الله عنه ان رجلا من الانصار دبر غلاما له فمات ولم يترك مالا غيره فباعه النبي صلى الله عليه وسلم فاشتراه نعيم بن لحام رضي الله عنه. قال جابر رضي الله عنه عبد القبطي مات عام الاول في اماره ابن الزبير رضي الله تعالى عنهما. هذا حديث حسن سيء وقد روي من غير وجه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما والعمل على هذا الحديث عند بعض اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم لم يروا باسا ببيع المدبر وهو قول الشافعي واحمد واسحاق. وكره قوم من اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم بيع المدبر وهو قول سفيان الثوري ومالك والاوزاعي. باب ما جاء في كراهيه تلقي البيوع. قال حدثنا حناد قال حدثنا ابن المبارك قال حدثنا سليمان التيمي عن ابي عثمان عن ابن مسعود رضي الله عن النبي صلى الله عليه وسلم انه نهى عن تلقي البيوع. وفي الباب عن علي وابن عباس وابي هريره وابي سعيد وابن عمر ورجل من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا سلمة بن شبيب قال حدثنا عبد الله بن جعفر الرقي قال حدثنا عبيد الله بن عمرو الرقي عن ايوب عن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى ان يتلقى الجلب فان تلقاه انسان فابتاعه فصاحب السلعة فيها بالخيار إذا ورد السوق. هذا حديث حسن غريب من حديث أيوب وحديث ابن مسعود رضي الله عنه حديث حسن سيء. وقد كره قوم من أهل العلم تلقي البيوع وهو ضرب من الخديعة وهو قول الشافعي وغيره من أصحابنا. باب ما جاء لا يبيع حاضر لباد. وفي قال حدثنا قتيبة واحمد بن منيع قال حدثنا سفيان بن عيينة الزهري عن سعيد بن المسيب عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال قتيبة يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يبيع حاضر لباد. وفي الباب عن طلحة وانس وجابر وابن عباس وحكيم بن ابي يزيد عن ابيه وعمرو بن عوف بن مزني جد كثير بن عبد الله ورجل من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. وفي قال حدثنا نصر علي واحمد بن منيع قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبيع حاضر لباد دعوا الناس يرزق الله بعضهم من بعض. حديث ابي هريرة رضي الله عنه حديث حسن سيء. وحديث جابر رضي الله عنه في هذا هو حديث حسن سيء ايضا. والعمل على هذا الحديث عند بعض اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم كرهوا ان يبيع حاضر لباد ورخص بعضهم في ان يشتري حاضر لباد. وقال الشافعي يكره ان يبيع حاضر لباد وان باع فالبيع جائز. باب ما جاء في النهي عن المحالقة والمزابنة. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن سهيل بن ابي صالح عن ابي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المحاقلة والمزابنة. وفي الباب عن ابن عمر وابن عباس وزيد بن ثابت وسعد وجابر ورافع بن خديج وابي سعيد رضي الله عنه حديث ابي هريرة رضي الله عنه حديث حسن سيء. والمحاقلة بيع الزرع بالحنطة والمزابنة بيع الثمر على رؤوس النخل بالتمر. والعمل على هذا عند اهل العلم كرهوا بيع المحالقة والمزابنة. وفي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا مالك بن انس عن عبد الله بن يزيد ان زيدا ابا عياش سأل سعد رضي الله عنه البيضاء بالسلط فقال ايهما افضل؟ قال البيضاء فنهى عن ذلك. وقال سعد رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل عن اشتراء التمر بالرطب فقال لمن حوله أينقص الرطب إذا يبس؟ قالوا نعم فنهى عن ذلك. قال حدثنا حناد قال حدثنا بكير مالك عن عبد الله بن يزيد عن زيد ابي عياش قال سألنا سعد رضي الله عنه فذكر نحوه. هذا حديث حسن سيء والعمل ولا هذا عند اهل العلم وهو قول الشافعي واصحابنا. باب ما جاء في كراهية بيع الثمرة قبل ان يبدو صلاحها. وبقال حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم عن ايوب फल قبل ان يبدو صلاحها. صلاح का माना क्या है? हाँ, पकड़ने से पहले। आगे चले। नफ़ा ज़ाहिर होने से पहले बाद वो फल कच्चे ही बेच दिए जाते हैं। हाँ, बस ये कहा महफूज हो जाए। आगे चले। النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع النخل حتى يزهو. وبهذا الاسناد ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع السنبل حتى يبيض ويأمن العاهة ونهى البائع والمشتري. وفي الباب عن انس وعائشة وابي هريرة وابن عباس وجابر وابي سعيد وزيد بن ثابت رضي الله عنهم حديث ابن عمر رضي الله عنهما حديث حسن صحيح. والعمل ولا هذا عند اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم كرهوا بيع الثمار قبل ان يبدو صلاحها.
وهو قول الشافعي وأحمد وإسحاق. وفي قال حدثنا الحسن بن علي القلال قال حدثنا أبو الوليد وعفان وسليمان بن حرب قالوا حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن أنس رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع العنب حتى يسود وعن بيع الحب حتى يشتد. هذا حديث حسن غريب لا نعرفه مرفوع إلا من حديث حماد بن سلمة باب ما جاء في النهي عن بيع حبلته. وفي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الحبلة. وفي الباب عن عبد الله بن عباس وابي سعيد الخدري رضي الله عنهم حديث ابن عمر رضي الله عنهما حديث حسن سيء ولا عمل ولا هذا عند أهل العلم. وحبل الحبلة النتاج وهو بيع مفسوخ عند أهل العلم وهو من بيوع الغرر. وقد روى شعبة هذا الحديث عن أيوب عن سعيد. حمل को बेचना कि ये जब बच्चा पैदा होगा इससे फिर आगे कोई बच्चा पैदा होगा अगर वो मादा हो फिर आगे है वो तो फिर धोखा ही धोखा है ना आगे चलें. عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وروى عبد الوهاب الثقفي وغيره عن أيوب وعن سعيد بن جبير ونافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم وهذا أصح. باب ما جاء في كراهية بيع الغرر. وفي قال حدثنا أبو كريم قال حدثنا أبو أسامة عن عبيد الله بن عمر عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الغرر وبيع الحصاد. وفي الباب عن ابن عمر وابن عباس وأبي سعيد وأنس رضي الله عنهم حديث أبي هريرة رضي الله عنه حديث حسن سيء ولا عمل ولا هذا الحديث عند أهل العلم قريب بيع الغرر. قال الشافعي ومن بيع الغرر بيع السمك في الماء وبيع العبد الآبق وبيع الطير في السماء ونحو ذلك من البيوع. ومعنى بيع الحصاد أن يقول البائع للمشتري إذا نبذت إليك بالحصاد فقد وجب البيع فيما بيني وبينك وهو يشبه ببيع المنابذة فكان هذا من بيوع أهل الجاهلية. باب ما جاء في النهي عن بيعتين في بيعة. وبه قال حدثنا ناد قال حدثنا عبدة بن سليمان عن محمد بن عمرو عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيعتين في بيعة. وفي الباب عن عبد الله بن عمرو وابن عمر وابن مسعود رضي الله عنهم حديث ابي هريرة رضي الله عنه حديث حسن سيء ولا عمل ولا هذا عند اهل العلم. وقد فسر بعض اهل العلم قالوا بيعتين في بيعة ان يقول أبيعك هذا الثوب بنقد بعشرة وبنسيئة ب20 ولا يفارقه على أحد البيعين فإذا فارقه على أحدهما فلا بأس إذا كانت العقدة على واحد منهما. قال الشافعي ومن معنى ما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيعتين في بيعة أن يقول أبيعك एक बे में दो बे करना कैसे मसलन हाँ अभी वो कहा सौ बेनकदी बेअशरातिन वो भी हाँ नसीहतिन. हाँ मैं कपड़ा बेचता हूँ 10 नकद के बदले में और वो भी नसीहतिन और 20 दिरहम उधार के बदले में है. हाँ एक ही बे में दो बे जमा हो गई ना एक नकद भी और एक उधार भी है. आगे चलें. أن يقول أبيعك داري هذه بكذا على أن تبيعني غلامك بكذا فإذا وجب لي غلامك وجبت لك داري. وهذا تفارق عن بيع بغير ثمن معلوم ولا يدري كل واحد منهما على ما وقعت عليه صفقته. باب ما جاء في كراهية بيع ما ليس عنده. وقال حدثنا قتيبة قال حدثنا هشيم عن أبي بشر عن يوسف بن حماهك عن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يأتيني الرجل فيسألني من البيع ما ليس عندي أبتاع له من السوق ثم أبيعه قال لا تبع ما ليس عندك. وفي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن يوسف بن ماهك عن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال نهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أبيع ما ليس عندي. هذا حديث حسن. وفي الباب عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما. وفي قال حدثنا أحمد بن منين قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا أيوب قال حدثنا عمرو بن شعيب قال حدثني أبي عن أبيه حتى ذكر عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يحل سلف وبيع ولا شرطان في بيع ولا ربح ما لم يضمن ولا بيع ما ليس عندك. وهو هذا حديث حسن سيء. وقال إسحاق المنصور قلت لأحمد ما معنى
نهى عن سلف وبيع. قال أن يكون يقرزه قرضا ثم يبايعه بيعا يزداد عليه، ويحتمل أن يكون يسلف إليهم في شيء فيقول إن لم يتهيأ عندك فهو بيع عليك. قال إسحاق كما قال. قلت لأحمد وعن بيع ما لم تسمن. قال لا يكون عندي إلا في الطعام يعني ما لم تقبض. قال إسحاق كما قال في كل ما يقال ويوزن. قال أحمد إذا قال أبيعك هذا الثوب وعلي خياطته وقصارته فهذا من نحو شرطين في بيع. وإذا قال أبيعكه وعلي خياطته فلا بأس به، أو قال أبيعكه وعلي قصارته فلا بأس به، إنما هذا شرط واحد. قال إسحاق كما قال. حديث حكيم بن حزام رضي الله عنه اسمع سمن وقد روي من غير وجه. وروى أيوب السختياني وأبو بشر عن يوسف بن ماهك عن حكيم بن حزام رضي الله عنه. وروى هذا الحديث عوف وهشام بن حسان عن ابن سيرين عن حكيم بن حزام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا حديث مرسل إنما رواه ابن سيرين عن أيوب السختياني عن يوسف بن ماهك عن حكيم بن حزام رضي الله عنه هكذا. قال حدثنا الحسن بن علي الخلال وعبد بن عبد الله وغير واحد قالوا حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث عن يزيد بن ابراهيم عن ابن سيرين عن ايوب عن يوسف بن ماهك عن حكيم رضي الله عنه قال نهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم ان ابيع ما ليس عندي. وروى وكيع هذا الحديث عن يزيد بن ابراهيم عن ابن سيرين عن ايوب عن حكيم بن حزام رضي الله عنه ولم يذكر فيه عن يوسف بن ماهك. وروايه عبد الصمد اصح. وقد روى يحيى بن ابي كثير هذا الحديث عن يعلم حكيم عن يوسف بن ماهك عن عبد الله بن عصمة عن حكيم بن حزام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. والعمل ولا هذا عند أكثر أهل العلم كره أن يبيع الرجل ما ليس عنده. باب ما جاء في كراهية بيع الولاء وهبته. وفي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان وشعبة عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الولاء وعن هبته. هذا حديث حسن صحيح لا نعرفه الا من حديث عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما. والعمل ولا هذا على هذا الحديث عند اهل العلم. وقد روى يحيى بن سليم هذا الحديث عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم انه نهى عن بيع الولاء وهبته وهو وهم وهيم فيه يحيى بن سليم. وقد روى عبد الوهاب الثقفي وعبد الله بن زبير وغير واحد عن عبيد الله بن عمر عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا اصح من حديث يحيى بن سليم. باب ما جاء في كراهية بيع بالحيوان نسأة. أبي قال حدثنا محمد بن مسلم أبو موسى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن حماد بن سلمة عن قتادة عن الحسن عن سمرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الحيوان بالحيوان نسأة. وفي الباب نسية. وفي الباب عن ابن عباس وجابر وابن عمر رضي الله عنه حديث سمرة رضي الله عنه حديث حسن صحيح. وسماع الحسن بن سمرة رضي الله عنه صحيح. هكذا قال علي بن المديني أو غيره. والعمل ولا هذا عند أكثر أهل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم في بيع الحيوان بالحيوان نسية. وهو قول سفيان الثوري وأهل الكوفة وبه يقول أحمد. وقد رخص بعض أهل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم في بيع الحيوان بالحيوان نسية. وهو قول الشافعي وإسحاق. وبه قال حدثنا أبو عمار الحسين بن الحريثي قال حدثنا عبد الله بن نمير الحجاج وهو ابن أرطاة عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحيوان اثنين بواحد لا يصلح نسأل ولا بأس به بيد. هذا حديث حسن. قال ما جاء في شراء العبد بالعبدين. وبه قال حدثنا قال حدثنا ليس عن ابي الزبير جابر رضي الله عنه قال جاء عبد فبايع النبي صلى الله عليه وسلم على الهجرة ولا يشعر النبي صلى الله عليه وسلم انه عبد. فجاء سيده يريده فقال النبي صلى الله عليه وسلم بعنيه فاشتراه بعبدين اسودين ثم لم يبايع احدا بعد حتى يساله عبد هو. وفي الباب عن انس رضي الله عنه حديث جابر رضي الله عنه حديث حسن صحيح. والعمل ولا هذا عند اهل العلم انه لا باس بعبدين يدا واختلفوا فيه اذا كان نسأا وبنسيا. ومن باب ما جاء امر ينتفع بمثل وكراهية التفاضل فيه. وفي قال حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا ابن مبارك قال حدثنا سفيان بن خالد الحذاء عن ابي قلابة عن ابي الاشعثي عن عبادة بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الذهب بالذهب مثلا بمثل والفضة بالفضة مثلا بمثل والتمر بالتمر مثلا بمثل
مثلا بمثل पढ़ना है مثلا بمثل والبر بالبر مثلا بمثل والملح بالملح مثلا بمثل والشعير بالشعير مثلا بمثل فمن زاد أو ازداد فقد أربى بيعوا الذهب بالفضة كيف شئتم يدا بيد وبيعوا البر بالتمر كيف شئتم يدا بيد وبيعوا الشعير بالتمر كيف شئتم يدا بيد. وفي الباب عن أبي سعيد وأبي هريرة وبلال رضي الله عنه حديث وبعدة رضي الله عنه حديث حسن سيء وقد روى بعضهم هذا الحديث عن خالد بهذا الإسناد قال بيعوا البر بالشعير بيعوا بالشعير كيف شئتم يدا بيد. وروى بعضهم هذا الحديث عن خالد عن أبي قلابة عن أبي أشد عن مالك رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم على حديث وزاد فيه قال خالد قال أبو قلابة بيعوا البر بالشعير كيف شئتم فذكر الحديث. ولا عمل ولا هذا عند أهل العلم لا يرون أن يباع البر بالبر إلا مثلا بمثل والشعير بالشعير إلا مثلا بمثل. فإذا اختلف الأصناف فلا بأس أن يباع متفاضلا إذا كان هدى بيد. وهذا قول أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيره وهو قول سفيان الثوري والشافعي وأحمد وإسحاق. وقال الشافعي والحجة في ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم بيعوا الشعير بالبر كيف شئتم يدا بيد. وقد كره قوم من أهل العلم أن يباع الحنطة بالشعير إلا مثلا بمثل وهو قول مالك بن أنس والقول الأول أصح له ما جاء في السلف. جزاك الله. बाबू फी बै मई यजीद ये कौन सी बै होती है? हाँ बोली वाली बै। चलो बस पढ़ लें इसमें। بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا ساعد الحراني قال حدثنا زهير قال حدثنا قابوس بن ابي ذبيان ان اباه حدثه قال قلنا لابن عباس رضي الله عنهما ارايت قول الله عز وجل ما جعل الله لرجل من قلبين في جوف ما عنا بذلك. قال قام نبي الله صلى الله عليه وسلم يوما يصلي فقدر قطرة فقال المنافقون الذين يصلون معه ألا ترى أن له قلبين قلبا معكم وقلبا معهم فأنزل الله ما جعل الله لرجل من قلبين في جوف. قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثني أحمد بن يونس قال حدثنا زهير عن أحمد هذا حديث حسن. وبه قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا عبد الله بن مبارك قال أخبرنا سليمان بن المغيرة بن ثابت عن رسول الله قال عمي أنس بن النضر سميت به لم يشهد بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر عليه فقال أول مشهد قد شهده رسول الله صلى الله عليه وسلم غبت عنه أما والله لئن أراني الله مشهدا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرين الله ما أصنع. قال فهاب أن يقول غيرها. فشهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد من العام القادر فاستقبله سعد بن معاذ فقال يا أبا عمرو أين؟ قال واها لريح الجنة أجدها دون أحد. فقاتل حتى قتل فوجد في جسده 87 من بين ضربة وطعنة ورمية. قالت عمة الربيعي بنت النضر فما عرفت أخي إلا ببنانه ونزلت هذه الآية رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. هذا حديث حسن صحيح. وفي قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا حميد الطويل قال عن انس بن مالك ان عمه غاب عن قتال بدر فقال غبت عن اول قتال قاتله رسول الله صلى الله عليه وسلم المشركين لئن الله اشهدني قتالا للمشركين لا يرين الله كيف اصنع. فلما كان يوم احد اذ كشف المشركون فقال اللهم اني ابرأ اليك مما جاء به هؤلاء يعني المشركين واعتذر اليك مما صنع هؤلاء يعني اصحابه. ثم تقدم فلقيه سعد فقال يا اخي ما فعلت؟ انا معك فلم استطيع ان اصنع ما صنع. فوجد فيه 89
من ضربة بسيف وطعنة برمح ورمية بسهم، وكنا نقول فيه وفي أصحابه ونزلت ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. قال يزيد يعني الآية هذا حديث حسن صحيح واسم عمه أنس بن النضر رضي الله عنه. وبه قال حدثنا عبد القدوس بن محمد العطار البصري قال حدثنا عمرو بن عاصم عن اسحاق بن يحيى بن طلحه عن موسى بن طلحه قال دخلت على معاذ رضي الله عنه فقال الا ابشرك؟ قلت بلى. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول طلحه ممن قضى نحبه ممن قضى نحبه. هذا حديث غريب لا نعرف الا من حديث معاذ رضي الله عنه الا من هذا الوجه، وانما روي هذا عن موسى بن طلحه عن النبي رضي الله عنه. قال حدثنا ابو هريره قال حدثنا يونس بن بكير قال عن طلحه بن يحيى عن موسى وعيسى بن طلحه عن ابيهما طلحه رضي الله عنه ان اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا لاعرابي جاهل سله عمن قضى نحبه من هو، وكانوا لا يستريئون عن مسالته يوقرونه ويهابونه. فساله الاعرابي فاعرض عنه ثم ساله فاعرض عنه ثم ساله فاعرض عنه ثم اني طلعت من باب المسجد وعلي ثياب الخضر. فلما رآني النبي صلى الله عليه وسلم قال اين السائل عمن قضى نحبه؟ قال الاعرابي وانا يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا ممن قضى نحبه. هذا حديث حسن غريب لا نعرف الا من حديث يونس بن بكير. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عثمان بن عمر عن يونس بن يزيد عن الزهري عن ابي سلمة عن عائشه رضي الله عنها قالت لما امر رسول الله صلى الله عليه وسلم بتخيير ازواجه بدأ بي قال يا عائشة إني ذاكر لك أمرا فلا عليك ألا تستعجلي حتى تستأمري أبويك. قالت وقد علم أن أبواي لم يكونا ليأمراني بفراقه. قالت ثم قال إن الله يقول يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تريدن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين حتى بلغ للمحسنات منكن أجرا عظيما. قلت في أيدي هذا أستأمر أبوي فإني أريد الله ورسوله ودار الآخرة. وفعل أزواج النبي صلى الله عليه وسلم مثل ما فعلت. هذا حديث حسن صحيح. وقد روي هذا أيضا عن الزهري عن عائشة رضي الله عنها. وبه قال حدثنا مدبر قال حدثنا محمد بن سليمان الأصبهاني عن يحيى بن عبيد عن عطاء بن أبي رباح عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنها ربيب بن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما نزلت هذه الآية على النبي صلى الله عليه وسلم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا في بيت أم سلمة رضي الله عنها فدعا فاطمة وحسنا حسينا فجل لهم بكساء وعلي خلف ظهره فجل له بكساء ثم قال اللهم هؤلاء أهل بيته فأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قالت أم سلمة وأنا معهم يا نبي الله. قال أنت على مكانك وأنت على خير. هذا حديث غريب من هذا الوجه من حديث عطاء عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنها. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا علي بن زيد عن أنس بن مالك رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يمر بباب فاطمة 6 أشهر إذا خرج لصلاة الفجر يقول الصلاة يا أهل البيت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه إنما نعرفه من حديث حماد بن سلمة. وفي الباب عن أبي الحمراء ومعقل بن يسار وأم سلمة رضي الله عنه. أبي قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا داود بن الزبري قال عن داود بن أبي هند عن الشعبي عن عائشة رضي الله عنها قالت لو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كاتما شيئا من الوحي لكتم هذه الآية وإذ تقول الذي أنعم الله عليه يعني بالسلام بالإسلام وأنعمت عليه يعني بالعتق فأعتقته أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشى إلى قوله وكان أمر الله مفعولا. وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما تزوجها قالوا تزوج حليلة ابنه فأنزل الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم تبناه وهو صغير فلبث حتى صار رجل يقال له زيد بن محمد فأنزل الله ادعوهم لآبائهم واقسطوا عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم فلان مولى فلان وفلان أخو فلان واقسطوا عند الله يعني أعدل عند الله. هذا حديث وقد روي عن داود بن أبي هند عن الشعبي عن مسعود عن عائشة رضي الله عنها قال لو كان النبي صلى الله عليه وسلم كاتما شيء من الوحي لكتم هذه الآية وإذ تقول الذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه هذا الحرف لم يربى بطوله. وبه قال حدثنا بذلك عبد الله بن وزاح الكوفي قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن داود بن أبي هند وأخبرنا محمد بن عباد قال حدثنا ابن أبي عدي قال عن داود بن أبي هند عن الشعبي عن مسعود عن عائشة رضي الله عنها قالت لو كان النبي صلى الله عليه وسلم كاتما شيء من الوحي لكتم هذه الآية
ويستقول الذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه الآية. هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن موسى بن عقبة عن سالم عن ابن عمر رضي الله عنهما قال ما كنا ندعو زيد بن حارثة إلا زيد بن محمد حتى نزل القرآن ادعوهم لآبائهم هو سمع عند الله. هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا حسن بن قزعة البصري قال حدثنا مسلمة بن علقمة عن داود بن أبي هند عن عامر الشعبي في قول الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم قال ما كان ليعيش له فيكم ولد ذكر. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سليمان بن كثير عن حسين عن إكرمة عن أم عمارة الأنصارية رضي الله عنها أنها أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت ما أرى كل شيء إلا للرجال وما أرى النساء يذكرن بشيء. فنزلت هذه الآية إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الآية. هذا حديث حسن وإنما نعرف هذا الحديث من هذا الوجه کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وحی میں سے کسی چیز کو چھپاتے تو اس آیت کو چھپاتے. کون سی آیت ہے؟ وَإِذْ تَقُولُ الَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِ أَمْسِكْ عَلَيْكَ زَوْجَكَ وَاتَّقِ اللَّهَ وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ مَا اللَّهُ مُبْدِيهِ وَتَخْشَى النَّاسَ وَاللَّهُ أَحَقُّ أَنْ تَخْشَاهُ. لما تزوجها قال یعنی حلیلت یا حلیلت ابن ہی اپنے متبنہ ہیں کہ بیٹے کی بیوی کے ساتھ کیونکہ حضرت زید کے نکاح میں تھی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر آپس میں طبیعت ملی نہیں یہاں رکھنا پہ علیحدگی ہو گئی. تو پھر جاہلیہ کے زمانے میں جو متبنہ ہے اس کو وہ منزل حقیقی بیٹے کے سمجھتے تھے اور اس کی ان گھر والی سے نکاح کرنے کو آگے. ہاں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب متعدد نکاح فرمایا ان میں سے ایک مصلحت ایک فرمایا اظہار حکم شرعی کو ظاہر کرنا یادنا. یہاں بھی ہے کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ نکاح فرمایا. مقصد یہ تھا کہ جو متبنہ ہیں جو متبنہ بیٹے ہیں وہ حقیقی بیٹے کی حکم میں نہیں ہے یادنا ہے. ہاں لہذا ان کی گھر والی سے اگر علیحدگی ہو جائے ان کی گھر والی سے نکاح کیا جا سکتا ہے ورنہ جو حقیقی بیٹے کی گھر والی ہے وہ تو محرمات ابدیہ میں سے یادنا ہے. ہاں اس سے نکاح نہیں کیا جا سکتا. آگے چلیں. ابي قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن انس رضي الله عنه قال لما نزلت هذه الايه في زينب بنت جحش رضي الله عنها فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها قال فكانت تفتخر على نساء النبي صلى الله عليه وسلم تقول زوجكن أهلكن وزوجني الله من فوق 7 سماوات. هذا حديث حسن صحيح. وفي قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن السدي عن أبي صالح عن أم حان بنت أبي طالب رضي الله عنها قالت خطبني رسول الله صلى الله عليه وسلم فاعتذرت إليه فعذرني ثم أنزل الله إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك بما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك. الآية. قالت فلم أكن أحل له لأني لم أهاجر كنت من الخلفاء. هذا حديث حسن لا نعرفه إلا من هذا الوجه من حديث السدي. وبه قال حدثنا أحمد بن عبد الزبي قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن انس رضي الله عنه قال لما نزل هذه الآية وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى والله مبديه في شأن زينب بنت جحش وجاء زيد يشكو فحضر بطلاقها فاستأمر النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم أمسك عليك زوجك واتق الله. هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا عبد قال حدثنا روح عن عبد حميد بن بهرام عن شعر بن حوشب قال ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أصناف النساء إلا ما كان من المؤمنات المهاجرات قال لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وأحل الله فتياتكم المؤمنات وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي وحرم كل ذلك. زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فخر کرتی تھی نا
باقی ازواج مطہرات پر کہ آپ کا نکاح تو آپ کے گھر والوں نے کیا ہے، میرا نکاح عرش والے نے کیا ہے، ساتوں آسمانوں سے اوپر اللہ تعالیٰ نے میرا نکاح کیا۔ آگے چلیں گے۔ وحرم كل ذات دين غير الإسلام ثم قال ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن ما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك إلى قوله خالصة لك من دون المؤمنين وحرم ما سوى ذلك من أصناف النساء. وهذا حديث حسن إنما نعرف من حديث عبد الحميد بن بهران. سمعت أحمد بن الحسن يذكر عن أحمد بن حنبل قال لي لا بأس بحديث عبد الحميد بن بهران عن شهر بن حوشب. وبه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن عمرو بن عطاء قالت عائشة رضي الله عنها ما مات رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أحل له النساء. هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا عمر بن إسماعيل بن مجالد بن سعيد قال حدثنا أبي عن بيان عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال بلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بامرأة من نسائه فأرسلني فدعوت قوما إلى الطعام فلما أكلوا وخرجوا قام رسول الله صلى الله عليه وسلم منطلقا قبل بيت عائشة فرأى رجلين جالسين فانصرف راجعا فقام الرجلان فخرجا فأنزل الله يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه. وفي الحديث قصة هذا حديث حسن غريب من حديث البيان وروى ثابت عن أنس رضي الله عنه هذا الحديث بطوله. جزاك الله. عبارت پڑھ کل جمعرات کو کل صبح، چلو ٹھیک ہے اللہ کرے جب تو کوئی عذر نہ ہو تو پھر جمعرات کو صبح ہی پڑھ لیا کریں 8 بجے قریب، اگر کوئی سفر نہ ہو ہے ٹھیک ہے جمعرات کو چلو پھر آپ انتظار کر لیں پھر ہو جاتے ہیں باقی اسباق۔ ہاں 8 بجے قریب ادھر آ جائیں، 8 بجے سے کچھ پہلے آ جائیں چاہیں۔ میں آرام بھی تھوڑا سا کرنا ہوتا ہے، کیا کروں جلسے ہیں روز۔ اچھا مفتی خلیل صاحب کو کتنے بجے ہوتے ہیں؟ چلو ٹھیک پڑھ رہے ہیں۔ ہاں پڑھنا کیا کریں، جلسے والے کھڑے ہیں ابھی، تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں۔ ٹھیک پڑھ رہے ہیں، عبارت پڑھ رہے ہیں۔ بسم الله الرحمن الرحيم. باب اتخاذ المنبر. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن عبد القادر القرشي قال حدثني ابو حازم بن دينار ان رجالا اتوا سهل بن سعد الساعدي وقد انشروا بالمنبر مما عودوا فسالوا عن ذلك فقال والله اني اعرف مما هو ولقد رايته اول يوم وضع واول يوم جلس عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ارسل رسول الله صلى الله عليه وسلم الى فلانة امرأة قد سماها سهل ان مري غلامك النجار ان يعمل لي اعوادا اجلس عليهن اذا كلمت الناس فأمرته فعملها من طرفي الغابة ثم جاء بها فأرسلته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمر بها فوزيت هنا فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى عليها وكبر عليها ثم ركع وهو عليها ثم نزل قهقرا فسجد في أسر المنبر ثم عاد فلما فرغ أقبل على الناس فقال أيها الناس إنما صنعت هذا لتأتموا بي ولتعلموا صلاتي
وبه قال حدثنا حسن بن علي قال حدثنا ابو عاصم عن ابن ابي رواد عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم لما بعدنا قال له تميم الداري الا تخلو لك منبرا يا رسول الله يجمع او يحمل عظامك قال بلى فتخذ له منبرا برقاتين باب موضع المنبر وبه قال حدثنا مخلد بن خالد قال حدثنا پیچھے آپ نے پڑھا نا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہلے کھجور کے تنے کے ساتھ ٹیک لا کر خطبہ ارشاد فرماتے. میں ایک مرتبہ مسجد نبوی شریف کے قریب ایک متحف ایک میوزیم وہاں پر حاضری ہوئی تو وہاں پر نے باقاعدہ وہ کھجور کے تنے کی وہ شبی رکھی ہوئی ہے. یہ تنا یہ نچلا حصہ ہے نا نچلا حصہ وہ کاٹ رکھا تھا یعنی آگے نہیں بس یہ ہے کہ یعنی آپ کا دست مبارک اس کے اوپر آ جاتا ہے نا یعنی درمیان میں سے کٹا ہوا تھا بس اتنا کہ اس کے اوپر ہاتھ پہنچ جائے اور ہاتھ رکھا جا سکے اس کے اوپر ہے. تو وہ میں اتنا کوڑی میں ہے کافی نچلا حصہ کافی یعنی سب کوڑیاں بھرنا مشکل بڑا تنا تھا وہ. تو اس کی شبی رکھی ہوئی تھی کہ اس قسم کا وہ مبارک تنا تھا جس کے اوپر آپ ٹیک لا کر خطبہ ارشاد فرماتے ہیں. تو پھر جب طبیعت میں ذوق محسوس ہوا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں ایک عورت جس کا نام سہل تھا ان کا ایک نجار ترکھان غلام تھا ان سے کہا کہ سہل نامی عورت کو پیغام بھیجا کہ آپ اپنے غلام نجار کو حکم دیں کہ وہ میرے لیے لکڑیاں جوڑ کر ممبر شریف بنائے اور میں اس پر بیٹھ کر میں اس پر بیٹھ کر آپ خطبہ ارشاد فرمائیں. اذا کلمت الناس تو امرت ہو تو اس نے پھر اپنے ترخان کو حکم دیا. اس نے من طرفائی الغابہ شاید میرے پاس وہ غابہ جانا ہوا الحمدللہ غابہ ہے یہ مدینہ منورہ کے قریب ہی علاقہ ہے وہاں پر انہیں حاضری ہوئی. تو وہاں پہ میں نے ان سے پوچھا بھائی وہ من طرفائی الغابہ کا ذکر آتا ہے مجھے وہ بتلاؤ کہاں ہے. یہ طرفہ کیوں کہتے ہیں طرفہ اسے طرف کا میں نے کنارہ ہے نا تو یہ عام طور پر جنگل کے کنارے پر یہ درخت لگے ہوتے ہیں وہاں پر نا وہ کنارے پر. پھر باقاعدہ مجھے وہ یہ طرفہ اس کی ایک لکڑی کہ فرمائے یہ درخت تھا کہ اس درخت کی لکڑی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ممبر شریف تیار کیا گیا جوڑ کر. الحمدللہ میں پہلے لے کر بھی آیا تھا وہ لکڑی شاید وہاں پر ہے پہلے دکھلائی بھی تھی شاید ہیں دوبارہ موقع ملا وہ پھر دکھلا دوں گا شاید مجھے یاد دلا دینا پھر کچھ تبرکات پھر دوبارہ انشاءاللہ دکھلا دوں گا انشاءاللہ. کا نام عائشہ انصاری ہے. ہاں نام ان کا ہاں نہیں چلے بین انصار ہیں ٹھیک. ایک اور بھی لکھے ہیں 2 قول لکھے ہوئے ہیں نیچے. ہاں تو بعد نے قیلہ اور اوپر یعنی سہل نامی بھی ہے اس کا نام سہل بعد نے کہا عائشہ انصاری بعد نے کہا مینا اور نام بھی ہیں. آگے چلیں نا. باب موضع المنبر وبه قال حدثنا مخلد بن خالد قال حدثنا ابو عاصم عن يزيد بن ابي عبيد بن سلمة رضي الله عنه قال كان بين منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الحائط فقدر ممر الشاة باب الصلاة يوم الجمعة قبل الزوال. جب تنے آپ نے کہتے ہیں جب ممبر شریف پر خطبہ ارشاد فرمائے تو جب تنے کو آپ نے جب آپ نے اپنی ٹیک وغیرہ وہ تنے کو جب چھوڑا تو وہ آپ کے فراق میں رونے لگا بہت باقاعدہ. پھر کہتے ہیں وہیں زمین کے اندر ہی ہے وہیں اس کو دفن کر دیا گیا وہیں انہیں گڑھا کھود کر اس تنے کو وہیں پر ہی دفن کر دیا گیا ہے. یہاں آگے چلیں. باب الصلاة يوم الجمعة قبل الزوال وبه قال حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا سعد بن ابراهيم عن ليث بن مجاهد عن ابي الخليل عن ابي قدارة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كره صلاة نصف النهار الا يوم الجمعة وقال ان جهنم تسجر الا يوم الجمعة. قال ابو داود وهو مرسل مجاهد اكبر من ابي الخليل وابو الخليل لم يسمع من ابي قدارة. باب في الوقت الجمعة وبه قال حدثنا حسن بن علي قال حدثنا زيد بن حباب قال حدثني فليح بن سليمان قال حدثني عثمان بن عبد الرحمن التيمي سمعت انس بن مالك رضي الله عنه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الجمعة
إذا مالت الشمس. وبه قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا يعقوب بن الحارث سمعت إياس بن سلمة بن الأكوع يحدث عن أبيه رضي الله عنه قال كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الجمعة ثم ننصرف وليس للحيطان شيء. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان بن أبي حازم بن سالم بن سعد رضي الله عنهما قال كنا نقيل ونتغدى بعد الجمعة. باب النداء يوم الجمعة. وبه قال حدثنا محمد بن سلمة المرادي قال حدثنا ابن وهب بن يونس بن شهاب قال أخبرني سائب بن يزيد أن الأذان كان أوله حين يجلس الإمام على المنبر يوم الجمعة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما. فلما كان خلافة عثمان رضي الله عنه وكثر الناس وأمر عثمان يوم الجمعة بالأذان الثالث فأذن به على الزوراء فثبت الأمر على ذلك. وبه قال حدثنا نفيري قال حدثنا عثمان بن سلمة عن محمد بن إسحاق عن الزهري عن سائب بن يزيد قال كان يؤذن بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس على المنبر يوم الجمعة على باب المسجد وأبي بكر وعمر ثم ساكنهما حديث يونس. وبه قال حدثنا الناس بن الصديق قال حدثنا عبدة عن محمد. یہ تیسری اذان کس اعتبار سے کہا گیا ہے؟ قامت جزاک اللہ. يعني ابن إسحاق عن الزهري عن السائب قال لم يكن لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلا مؤذن واحد بلال ثم ذكر معناه. وبه قال حدثنا محمد بن يحيى بن فارس قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب أن سائب بن يزيد بن أخت نمير أخبره قال ولم يكن لرسول الله صلى الله عليه وسلم غير مؤذن واحد وساق هذا الحديث وليس بتمامه. باب الإمام يكلم الرجل في خطبته. وبه قال حدثنا يعقوب بن كعب عن ساقي قال حدثنا مخلد بن يزيد قال حدثنا ابن جريج عن عطاء عن جابر رضي الله عنه قال لما استوى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة قال اجلسوا فسمع ذلك ابن مسعود رضي الله عنه فجلس على باب المسجد فرآه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال تعالى يا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. قال أبو داود هذا يعرف مرسل إنما رواه الناس وانتهى عن النبي صلى الله عليه وسلم ومخلد وشيخ. باب الجلوس إذا صعد المنبر. وبه قال حدثنا محمد بن سليمان الأنباري قال حدثنا عبد الوهاب يعني بن عطاء العمري عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين كان يجلس إذا صعد المنبر حتى يفرغ أراه المؤذن ثم يقوم فيخطب ثم يجلس فلا يتكلم ثم يقوم فيخطب. باب الخطبة قائما. وبه قال حدثنا نفيري قال حدثنا نفيري عبد الله بن محمد قال حدثنا زهير عن سماك عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخطب قائما ثم يجلس ثم يقوم فيخطب قائما فمن حدثك أنه كان يخطب جالسا فقد كذب فقد والله صليت معه أكثر من 1000 صلاة. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى وعثمان بن أبي شيبة المانا أنا بلا قال حدثنا سماك عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم خطبتان يجلس بينهما يقرأ القرآن ويذكر الناس. وبه قال حدثنا أبو كامل قال حدثنا أبو عبانة عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب قائما ثم يقعد قاعدة لا يتكلم وساق الحديث. باب الرجل يخطب على جزاک اللہ. بھائی کتنے بجے پہنچنا ہے؟ ابھی گنجائش ہے؟ چلو ٹھیک ہے پھر بھائی کیا کروں گا. سبق کا وقت ہوتا ہے اس وقت. کتنے دیر کا راستہ ہے یہاں سے؟ آدھا پونا گھنٹہ. چلو پھر کل صبح پھر انشاءاللہ. یہ کن کی ہے ربڑ؟ پتہ نہیں میرے ہاتھ میں آ گئی ربڑ. پتہ نہیں کسی کی